فيديو. اليوم انا رح اكون بابا ليوم كامل، ما رح اكون بابا بابا، يعني رح اكون انا البابا، وعندي بنوتة صغيرة كلكم تعرفوها وكلنا بنحبها، هي اسمها باميلا، بامي بندلع. صورت معها قبل مرة فيديو، وهلا بدي اروح اجيبها من مدرستي، من مدرستي شو عم بقول، من مدرستها الروضة. وقبل ما نبلش الفيديو، اذا مش على القناة بس تعملوا like share subscribe، وانا كثير متحمس. يلا. طبعا يا جماعة مثل ما سمعتوا مثل ما شفتوا، جوجي افندي اليوم رح يكون اب ليوم كامل، مو اب محلي انا طبعا لا، بس رح يكون اب لباميلا. باميلا بتعرفوها كلياتكم، صورت مع جورجيو وصورت معنا على قناة العيلة. طول بالك شو بدها؟ يلا يلا نروح نجيب بنوتي من المدرسة. يلا يلا جيتك جيتك، طول بالك، يلا يلا عجل عجل عجل. طبعا اوسكار كثير كثير كمان بحبها، وبامي بتحبه لاوسكار. يلا ماشي نجيب بامي اوسكار، يلا. انا بسوق. شو بدك تسوق؟ انا البابا. لا بكل شيء الا هي حبيبي. يلا حطوا لاوسكار، جيبه. ولك اقعد. ايوه. من امتى بتشوفوا البابا قاعد ورا؟ شو؟ بحياتكم شفتوا البابا قاعد على كرسي؟ ايه طبعا دائما شوف. تخيل هلا انه انت البابا. ايه؟ وعندك شوفير، okay، وانا الشوفير، okay؟ على كرسي هيك قصدي. لا ما رح نقول لحدا. يلا يلا. okay يا جماعة، هلا وصلنا على مدرسة بنتي، هلا بدنا نجيبها. ليك هاي هي المدرسة، هي. شو رأيك؟ ايه؟ انه انت اللي تنزل تجيبها. Okay. اتفقنا؟ Okay. هي بنتي، هي بالروضة، فهلا انا بدي فوت جيبها، بس ما بعرف، انا اول مرة بفوت على روضة بحياتي، فيعني بس قول لهم بدي اخذ باميلا، بس هيك. Okay؟ طيب يلا. يلا. يا هي جوجي وبنته. Hi بامي، hi hi، كيفك؟ تمام؟ يلا كم. كم اوسكار بعته؟ يا بامي، ليكي مين في هون؟ اوسكار هون، اوسكار. يا اوسكار، يا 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 عين عليك. انا راح اروح بس احط اوسكار بالسلة. Okay. Sit اوسكار. اوسكار. I'm loving this moment. Can we stay here forever? يا عين. I'm loving this moment. اوسكار مبسوط مع بامي. We stay here forever. يا عين، برافو. برافو. اهلا وسهلا. وين شو بتحبوا هلا؟ هلا اذا بتريد اخذنا على المول، لانه بدي اجيب اغراض لبنوتي. بامي تروح على السوبر ماركت؟ Okay، على اي سوبر ماركت بدك استاذ؟ ها انتر شبار. Okay يلا. ليكي بتعرفي الاوريو؟ بتحبيها؟ بتعرفي انه في اوريو double، يعني اوريو فيها اثنين من الابيض؟ ما بتعرف. هلا بدنا نجيب منه. Okay. شو بتحبي تشربي؟ بتحبي عصير orange؟ طلعت بعرفكم بابا. ها وصلنا على المول. جاهزة؟ ايه؟ اوسكار انت كمان جاهز؟ Hi. هلا والله. طلعك. يلا وصلنا على المول بامي. Hello. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? هلا وصلنا. اول شيء بدنا نجيب الاوريو. مامي تعي تعي تعي، هي هي انا قلت لك عليها. ليكي هي كثيرة، اما طلعي هي قليل، هي كثير كثيرة. طيب جاهزة؟ هلا بدنا نجيب هيدي، وانا بدي اجيب وحدة لإلي. انا البابا، انا بدي اجيب وحدة لإلي للبابا. هالبابا غشاش يو. يلا. اوه هلا بدنا نجيب شغلات طيبة. يلا بدنا نجيب هيدي وهيدي. Wow، من كل شغلة اثنين. لمين اثنين بابا؟ يعني للبنت تاعيتي. ايوه. طيب هلا انت شو بدك بين هدول كلهم؟ شو بامي؟ بدي قلب. Wow، هي بدها. Okay تحبيها؟ Okay طيب انا ولد، انا اب كثير هيك بحب اولادي يعني، فبجيب لهم هديه extra مني. سوبر. مامي بدك هي؟ يلا هي جبنا لإلك وهديه لإلي. بتعرف شو رايك هيدي لبابا؟ Okay. Okay. لابنه. بابا. يلا شو كمان؟ ليك هلا بدك؟ يلا بنجيب وحده. يلا انا هدول الصراحة ما بحبهم، فرح احترم وما اجيب وحده. يا عين. هلا بدنا نروح عند الالعاب. بابا خلني عند الالعاب. بامي تروحي على الالعاب؟ يلا جو انت وجوجي عجلوا. جوجي عم يشتري لها لعبه لبنته. شو بام؟ بامي؟ بامي؟ هي؟ بامي شو بدك؟ تعال شو بدك بين هدول كلهم؟ ليكي ليكي عند جوجي شو في شغلات حلوة. بدك هاي؟ هاي؟ wow يلا. هاي حلوة؟ هلا هي شو؟ البابا اجباري يعرف شو هاي. هاي شكلها شيء بتذوبه بالمي. okay. بتعرف فيها هدول. هي لبامي. سوبر. انا بابي انا بدي وحده من هيدي على هلا للثلج. هلا للثلج؟ هي بس نروح على الثلج بنجيبها، okay؟ هي كيكة بتستجي. wow حلوة كثير، خلص لعيونك. hi اهلا وسهلا. يلا بامي قوم يلا برافو. جاهزة هلا بدنا نطلع هدول. بابا بتتسكر هيك؟ بابا فتح لنا باب البيت. بابا بيجي مع الكيس، ما بيحطه على الارض. ايوه. بامي تعي شدي لي الباب، بامي تعي شدي لي الباب. واحد، اثنين، واحد، اثنين، ثلاثة. لا لا ماشي، انا ساعدتني يا بابا الاصلي. يلا روحوا. عم تلعبي مع اوسكار؟ اوسكار شو؟ بدك تفتحي هي هلا؟ يلا تعي. بامي نفتحها؟ يلا. okay يلا جوجي بيفتح لك اياها، يلا. اوسكار اوسكار ما في تجي هون انت. بامي قوم هون تعي نقعد. تعي. يلا بامي بدك نفتح هي؟ ايه من هون. برافو. sticker. دقيقة دقيقة، نحن كبار بنقرا التعليمات يا طيب شو هي؟ شو هاللعبة الغريبة هاي؟ Klick das. اوب oops. Was ist das؟ يا اللعبة كلها مفاجآت هاي، ما؟ ليك تعال. wow. اوه. يا. wow. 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 اوقع نابا. يبدي اعطيني ايدك، هسه في هاي في شو؟ party. يا في هون. yes yes. باميلا ليكا اكبسي هون، اكبسي هون. wow شو هاي؟ انا صرت متحمس على اللعبة. فلاش نينا كولا. هون في كمان Klick das. wow. يمكن نحتاج التعليمات اذا فيهم صورة. بامي شيلي هي عنا. يلا شو كمان؟ اوه ليه؟ اوه هلا سوبر حلوة. شيليها هلا هيك. يا حطيها للبوبية. هدول الكب صاروا. لا لا لا. طيب هلا بامي انت هدول لازم تعمليهم، ما انا. هاللعبة بلا نهاية، بتكبسهم بتكبسهم ما بتخلص. هي هي. يلا تعال هلا صار وقت الاكلات. ليكم كل هدول. انا اب كثير شطور ومنيح صح؟ كل هدول جبناهم. شو بدك تاكلي اول شيء؟ يلا تفضلي تفضلي جوجي. اوه يلا ليش بخجلوا الواحد؟ كل شغله بناكل منه وحده بنرجعها، بدنا نحاول ندوق كل شيء اذا فينا. والله نيال هالبنوته على هالاب، بطعميها اللي بدها اياه. وحده من كل شيء او كل شيء بس من وحده. okay تفضلي تفضلي يا جوجي. طيبة؟ اي بابا عم تخجلني. هي من زمان كنت باكلها كثير وبحبها. بامي بدك تاكلي هي هلا؟ انا هي اول مرة بحياتي باكل double cream، ما كثير انا بجيب اوريو. خدي هي لبامي، هي للؤي لانه مكسورة. اي بابا انا مكسورة. يا عيني على هالاب اللي عم بيرتب. يا الله يا عين. بامي ساعدي جوجي يرتب. بابا صرت عم بحس فيك لما ترتب وراي. حبيبي انت. بامي شو رايك نغير القصة؟ يلا يلا يلا. شو القصة؟ تعال نشوف شو القصة. ها بدك هاي؟ بدك هاي؟ okay يلا مشوا لتحت. Once upon a time there was a boy called Charlie Cook. And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving. هو هالشخص كان عم بيقرا عن نفس الكتاب اللي هو بحبه، يعني كل واحد عم بيقرا عن كتاب بحبه، عم بيقرا عن كتاب بحبه، هيك هي القصة كثير حلوة. أنا كنت أنا وبعمري كنت كثير بحبها. هون هو كان عم بيقرا عن كتاب عن روائد فضاء وهو بالفضاء. شوفوا عم بيقرا عن كتاب فضاء وهو بالفضاء. وتوتة توتة خلصت الحتوتة. حلوة؟ ووهو. okay يا جماعة فيديو اليوم خلص، ان شاء الله يكون عجبكم. ان شاء الله يكون عجبكم لانه عندي بنوتة صغنوطة جبنا لها اكلات وهيك ورينا لها قصة هيدي، وكمان رحنا على السوبر ماركت ولعبنا وهيك. فتحنا اللعبة الصراحة اللعبة هي رائعة، يعني بتفتح محل بيطلع لك محل ثاني، يعني راح ينجلط مخي لهلا، حاسس نحن ما فتحنا غير ربع منها. قبل ما ننهي الفيديو اذا مش على القناة تعملوا like share subscribe و bye. وصلوا الفيديو 100,000 like لاعمل فيديو مع بامي. bye، اعملي bye bye.